انا رح اختار. لين رح تختار لي هديه، يلا. okay بختار الخضرة، كيس الاخضر. okay هاي انا بعرف من مين بظن. wait تعال نشوف في هاي الكرت. happy birthday لانا from عبود. عبود thank you عبود. تعال نشوفه. بحب كثير افتح هدايا حتى لو مو الي بحب افتح هدايا. wow pink. بما انه الثيم كله pink وهيك. wow cute. حب ايش هالحركات و silver. بتعرف شو عم بفكر؟ اغير كل الاكسسوارات اللي بلبسها لل silver. خلص كثير لبست ذهب بحياتي. wow thank you so much عبود، كثير كثير حلوة. تخيلوا اقعد يعني اجرب كل شيء بوصلني، بضل لبعد بكره، بس لا صراحة كثير حلوة. شوف ما احلى.